ها فلفل البنات، فلفل حلو درت زوج. انتم حسب العائلة تاعكم قادرين تزيدوا تكثروا، ديروا ثلاثة ربعة. الفلفل هو اللي نحطوه الاول، خليوه فيه شوية تاع زيت، ما نحطش الملح صح، خليوه يدبال شوية. ها البنات زيد حطيت البصل، هاوليكم حطيت الفلفل هو الاول parce que يدي شوية وقت في درت واحد 5 minutes برك هكا. حطيت البصل ونخليهم هكا يتقلاو مع بعضاهم parce que البصل دركا يطلق الماء تاعو، درك يدبال في ساعة. ما نحط لا ملح لا فلفل اكحل، نخلي صح. شوفوا البنات بعد ما ذبال البصل والفلفل حطيت la viande hachée تاعي. la viande hachée تاعي مرحيه لهنا في الدار البنات، في l'hachoir، مش عند الجزار، c'est pour ça جات كيما هكا. دركا نحلها ونخلطها bien. دركا اللحم يطلق الماء تاعو، وكي يشيح الماء داك باش نحط الفلفل الكحل والملح. دركا نخلط ونرجع لكم. شوفوا البنات، شوفوا اللحم كيف قاعد يسيب في الماء تاعو. لا لا ما نحطوش الملح صح، نبقاو نخلطو نحلو اللحم هكا باش ما تلصقش بعدها. كي تنشف من الماء نحط شوية فلفل اكحل ونحط شوية ملح برك، ما نحطش les épices البنات تاع الشاورما ديكا، parce que كيما تعرفوا les épices يطغاو على le goût تاع اللحم. كون جا دجاج بالك نحطوا les épices تاع الشاورما، بصح كي عاد اللحم حابين نستطعموا le goût تاع اللحم. voilà هاي هكا نخليه دوكا هكا شوية ونزيد له الفلفل الاكحل والملح. لا هنا البنات نحطوا فلفل اكحل، ها زيد شوية برك، ونحط شوية ملح. ونحرك ونخليها على نار قليله خلاص. ها البنات هنايا ها وصلت 5:30 للدار من الخدمة، ولدي سخف على الشاورما ولا على التاكوس، والله ما نخليها في خاطره. ها voilà نقص عليها ونخليها. هنا البنات عندنا la crème liquide، حطيتها تغلي شوي، تصبولها فروماج وتحطولها شوي ملح وشوي فلفل اكحل وتحركوا. ما تكتروش الملح parce que ال fromage جاو مالح. الله اكبر. هاو اللحم وجد، c'est bon. هنا نوجد في la crème اللي نحطوها باش ما يجيناش التاكوس شايح. خليوها على نار قليله حتى يذوب fromage و c'est bon. ها البنات ها c'est bon، ها خثارت، ها juste يذوب فروماج برك. ها وفرغوها، ما تخليوهاش في الكاسرونه سخونة، فرغوها في حاجة خلاف. شوفوا البنات انا sincèrement انا شريت بركة الخبز تورتيلا، ها هي la marque، ها هي voilà. هاني هذا وين راح نجبدو معاكم، ها هما طريين باينين جدد. يعني انا مالفه نديرهم وحدي، ويعني تلقاوهم في قناتي déjà اني درتها من قبل، mais كي عاد الوقت ما كانش هاني juste شريتهم. نحطو على جهة الطايبه، ها هي جهة الطايبه، ونبداو. حطيت مايونيز هريسه، حنديرها ماك في بعضاهم. تحبوا ما ديروش الهريسه ما ديروش، انا ما كترتش. كيف كيف البطاطا مش راح نكتر. هذا البطاطا لهنا راح ندير شوية برك هكا. انا تاعي ما نديرش بطاطا خلاه، ما نكذبش عليكم ما نحبهاش. voilà هنايا نديرو اللحم. نحطو اللحم اللي وجدناه بالفلفل والبصل، فلفل اكحل، ملح، c'est tout. هكا كعبه باش اللي ياكل كعبه ما يقولش نزيد. ونحط la crème هذه fromage اللي درناها مع بعضانا، ها هي هنا. علاه؟ parce que قادرين نديرو فرماج بصح يجيكم شايح، بصح كي ديروا كيما هكا la crème fromage كيما هكا يجيكم مرنخ من الداخل، يجيكم يدوب في الفم. ونقفل الكعبة تاعنا وتديها ال panineuse ولا تديها شوايه ولا طاجين. انا sincèrement ما عنديش ال panineuse، راح نديرها فوق واحد شوية دركا نعتها لكم. نقفلو، كاين اللي يدير واحد اللقطة، يديروا هكا، دير اللقطة هكا ويقفلوها هكا، ولا تقفلوها عادي. هي الملاحة ديروا هذه اللقطة هكا باش كي تقفلوا ما تريخ لاه الخبز، والله تريخ لاه. ها comme ça، ونهزوها ونديوها للشوايه. هاي البنات الشوايه اللي قلت لكم عليها، شوايه عادية درتها باش زعما الخطوط هذوك يتراساو فرات. نتوما لا كان عندكم panineuse اللهم بارك. درك هنا باش يتراساو الخطوط حطوا عليها حاجة ثقيلة، حطوا عليها كاش عفسه ثقيلة، ولا تركزوا بالعقا الا خلاه بيديكم بركة juste ما يتراساو الخطوط، parce que كلشي طايب. دركا كي طيب نعطي. شوفوا البنات ها هي la couleur كيفاش تجي، on dirait في ال panineuse. l'essentiel نتوما حابين ديروها في مقلة ديروا في مقلة عادي. البنات راح ندير معاكم وحده دركا لحم برك بلا بطاطا. voilà toujours المايونيز والهريسه هما الاولين، ومن بعد تحطوا اللحم comme ça. والله يا البنات ما نحب البطاطا، ما فهمتش علاه كرهتها. ها ونحطوا هادي la crème fromage. تحبين تزيدوا فروماج نتوما زيدوا البنات. انا je pense هكا مع هادي la crème هكا فيها بركة. ها دركا راح نقفلها ونداها parce que الاخرى déjà اي طابت. اها اشبحوا شوي البنات. ها هي ودركا نداها طيب. عبالكم هادوما الخبز هدايا يا طريخ لها البنات، تقول طيب درك عبالكم يهبل، حتى الريحة ما فيهاش، ها يهبل وفرات. voilà البنات هاي التاكوس تاعنا، ها هي. شوفوا الكعبة ما شاء الله درتها كبيرة كبيرة حتى الحوانت اللي برا. ها هما ما يهمش يعني كل وحده كيفاش طابت، وحده زيتها طياب وحده شوية. وراح نقسم معاكم هادي، نقسم معاكم هادية وتشوفوها معايا. ها هي البنات راني قصيتها déjà، صح لازم نقصها هكا شوية بركة. جات croustillante يا البنات، واش نقول لكم، نحلها لكم. شوفوا البنات، شوفوا كيف ما تجي مرنخه. نديروه في الدار على يدينا خير من نشريوها على برا. voilà على برا ب40,000، يبقى في الدار ما تسقاملكش بزاف. وشهية طيبة.